ويا هلا يا هلا يا مرحبا. عسى اموركم طيبه. ايش اخباركم؟ شو احوالكم؟ عسى اموركم يا رب كلها بخير بخير وفرح يا رب، ورمضان عليكم ان شاء الله يا رب بالخير والبركات ولا اجر يا ربي. طليت عليكم بحال هكا، عجبني هكا وحق الله. المهم صافي عجبني الخمار البنات، انا نبقى نطلع عليكم به بحال ما هكا ديما ان شاء الله يا ربي يا ربي يا ربي تثبتني ان شاء الله ان شاء الله. المهم البنات مرحبا بكم في فيديو جديده وكيف القاعدة يا لاله عليك. نهار جديد ان شاء الله، ما عرفنا شنو غادي يكون فيه. بكل مصداقية وشفافيه. دابا راه 4 ديال العشية. المهم يلا لقيتوني صليت هذا صليت الظهر، دابا عليني ودا العصر. المهم الا عليك قضيت اللي قضيت، جمعت الدار دغيا دغيا تفتفت عليها، واخا صراحة الله لقد اني صابحه بطاقة ماشي عالية ولكن ما بين وبين، فهمتوا داك الخمول داك الخمول اللي تيبدا تقرب تيبدا يشدني هي تنتوكد ليه. المهم علينا الا عليك، غادي نوريكم شنو طيبت اللي قسم الله. صراحة الله ما بقيتش كنطيب بزاف لان اختي نسيبكم ما كياكلش بزاف، بنتي كذاك ما كتاكلش بزاف. انا تبارك الله عيني كبيرة فكنطيب بالكثرة. داكشي كيبقى فكنخشيه في الثلاجة، فلا غدا كنسخنو. فالضيعه صراحة الله ما يبغيهاش الله. انا غادي نوريكم شنو صاوبت دابا. البارح يا البنات وقع معايا واحد الموقف، تخيلوا معايا. البارح دخلت ندوش كنمشط في شعري عادي، واحد اللقطة يا البنات عرفتي شعري راه كيهبط خيوط، ماشي زعما كاين الزغب تيهبط بحال ما هكا شي شوية ويلصق خيوط. عرفتي راه صورته خيط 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 هكا. عرفتي بقيت نبكي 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 البارح، بقيت نبكي عليه. دخل لقاني كنبكي امال، كي قلت له غادي نقرا شعري، وا شعري تيطيح ليا، وا شعري شو شحال. عرفتي راه البنات قسما بالله الا شعري كان ماشي هي قوي، قسما بالله الا كان هكا هكا وما تيتشد ليا شعري، كنشد هكا مثلا الشعر لداخل وما تيتشدش. ايوا يا لاله عليك. غنركب هذا هنايا باش ما نبقاش شاداه، نبقى نعيش به. ايوا قلت لك يا لاله عليك، عرفتي بقيت نبكي. عاد بقى تيقلب البارح، ولكن البارح ما خلانيش. قال لي وانت كتاكلي الشكلاط وانت ما كتاكليش ماكله صحية. عنده الحق، سكت سديت فمي وسكت، عنده الحق. قال لي انت ما كتاكليش الخضار، ما كتاكليش داكشي بزاف، فيما تنقول لك خاصك تاكلي هذا الماكلة الصحية كتقولي لا انا بغيت الخبز، انا بغيت المسمن، انا بغيت بطاطا الزيوتات، انا بغيت الدجاج داك المقلي. وصراحة الله انا الدهون راه خاصني نبعد عليهم، لان عندي مشكل في الهرمونات، خاصني نبعد على الزيوتات. ولكن بعض المرات كتمشي في الطريق ديال النظام الصحي، وشوية بعض المرات كترجعي عاوتاني من ال zéro. فكنظن ماشي بوحدي، راه كنا بحال ما هكا اختي. ايوا ما خلاليش. عاد البارح بقيت كنقلبوا على شي clinique اللي قريب هنايا، في قريب ليا زعما هنا، لان الا مشيتي عند الطبيب ديال الفروه ديال الراس وديال الجلد راه خاصك على الاقل واحد ال traitement راه تيدوم مده طويلة، يعني خاص يكون قريب ليا باش انني نبقى فهمت ونبقى نرجع عنده. اما هما يا تيكونوا في عيادات مزيانين كاينين في كامنا مثلا في سيول، وبعيد عليا الحال، يعني راه خاصني على الاقل واحد ساعة ونص ديال الطريق ولا ساعتين، هذا غير l'embouteillage. الا ما كانش l'embouteillage راه ساعة المكان. ايوا صافي لاله عليك، عاد بقينا كنقلبوا على الفيتامين عاد هذا. ايوا تنتمنى من الله يا رب يرجع ليا شعري كما كان. دابا قرقرته وجدت ماكله صحية، انا غنوريها لكم. وجدت اللي قسم الله صافي، ما بقيت ندير مرة شحال نقدر ناكل داكشي اللي تشهيت. اما صافي اختي خاصنا نتهلاو في صحتنا، لانه اقسم لكم بالله شي تخطاك صحتك والله ما يعقل عليك العاقل، حتى ما يعقل عليك، ما يعقلش اصلا. واحد الحاجة، الراجل هذه الطبيعة، هذه في كاع الكتب اللي قريت، الراجل ما كيبغيش المراة اللي كتمرض له بزاف، ما كيبغيهاش. هو خاصو المراة تكون صحيحه ديما صحيحه ما كيبغيوش ديك المراة ديال بها الماكلة، خاصك تكوني صحيحه فصيحة، فهمتوا؟ تمرضي مرات، ولكن ديما مريضه وديما مشاكل عندك مثلا صحية وداكشي ما تيبغيوش. ما عرفتش علاش هما الا مرضوا كيشدوا الفراش، وحنا الا مرضنا العيالات يا اختي كتلقينا نايضين ومحزمين وهذا ونخملوا وحازمين راسنا ودايرين هنا حامضه وهنا حامضه ولا الخيار. هما الا جرحوا صبعهم، جرحت صبعي وراني مريض وراني عيان، باش غادي دير ليا الدنيا. صافي انا غادي نوريكم هذا. ايوا لاله عليك، المهم ما نطولش عليكم المقدمة بزاف بزاف خليكم معايا ما تمشيو فين. صافي انا دابا يا باش فكرني في هذا شي حاجة كنت بغا نقول لكم ونسيت، والله اني نسيت. ناس الجداد اللي جاو القناه، مرحبا بكم والف الف الف مرحبا. مرحبا بكم يا عائلة 78، مرحبا بكم. انا صراحة الله بغيت اي واحد دخل جديد يخلي لي commentaire، يقول لي انا مثلا هو ملي غيتزاد غيشوف مثلا ولا 871، غيقول لي السلام عليكم، انا رقم 871، باش هكا نعقل عليكم ونعرفكم. شوف راه غنوليو عائله. انا بغيتكم عائلة كاملين كاملين، نكونوا واحد كي تيقولوا، فهمتوا؟ نديو في الغا، نجيبو في الغا، نهضروا. انا راه كنجاوب كلشي. مرحبا بالاسئلة ديالكم، مرحبا بالمشاورات ديالكم، اللي حبيتو اللي حبيتو اللي حبيتو حباب اللي حبيتيو قولوها لي على الراس والعين. الله يقدرني يا ربي انني نفرحكم. اهم حاجة ندخل عليكم فرحه ونفرح حتى انا وتفرحوا نتوما، ويا ربي نرسم ابتسامة على وجوهكم ونكون عليكم طاقة ايجابية ونعطيكم الامان ان شاء الله يا سيدي يا ربي. داكشي اللي نبغيه راسي نبغيه لكم. ايوا هادشي اللي كاين عليك. دابا غنمشي نصلي، راه العصر صافي ودن، نمشي نصلي عاد من بعد غادي نوريكم ماذا طيبت، شنو صاوبت، شنو صمت، شنو قاديت. ايوا يا لاله عليك وصافي، ونشوف لكم ان شاء الله الخاتمة عاوتاني موضوع اخر جديد ان شاء الله. غادي نقلب دابا نقلب. شوفوا صعيب صراحة الله اليوتيوب، ملي كتكوني مثلا مجوجه وديال راسك ساهل، كتنوضي وتتقادي وتتصاوبي وفهمتوا، وعندك الوقت ديال المونتاج وعندك الوقت بخاطرك وما عندكش لا زربه لا والو. ملي كتكوني ام تيكون صعيب زعما. chapeau chapeau وحق الله، ارفع لكم القبعة تقديرا واحتراما لكم يا امهات، وحق الله العلي العظيم، والله يسمح لنا من الوالدين. صعيبه، شتي jamais تقارني حياة مزوجه مازال يلاه باديه في الزواج اولا مزوجه وما والداش ما بين حياة وحده مزوجه ووالده. كتكون صعيبة هذيك اللي عندها مزوجه ووالده، مسؤوليات كثار، صعيب بزاف بزاف بزاف، صعيب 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 الحال. فانا والله لا اني احاول احاول احاول. قبلوا علي بهذه الطله اليومية ترن ترن. المهم اختي، اللي عجبو الحال عجبو الحال، ما عجبو حال ما عجبو حال، هادشي اللي كاين هادشي اللي كاين. المهم ما نطولش عليكم، خليكم معايا ما تمشيو فين، و هيا بنا. بنات هو الصواب هذيك ديالو فيها اللحم. انا سباكيتي اللي كانت جات ديك المرة هي دابا تنسخن فيها. صاوبت الخضيره، البيض، البيض هو اللي صاوب ماشي انا صاوبتو هكاك. و انا صاوبت هذا الدجاج مع البصله والبصار وداك الشيء. صافي اختي، وهذوك البريوات اللي شاطو حتى هما باش ماشي نسخنهم. وضروري اختي تشهيت اتاي، نشرب اتاي وصافي. هادشي اللي كاين اختي. نبداو دابا يا دغيا، نبدا دغيا حيت راه بقات نص ساعة ونبدا ان شاء الله. اختي عشائي المتواضع، شفتوا درت هنايا الدجاج وبيض صوبه عادي قلت لكم، وهذا بروكولي ودوك الخضر. خلاص هادو البريوات اللي عامرين ديال ديك المرة اختي. ضروري بان السباكيه صافي وليها بلا ما نوريكم زعما كلشي راك شفتوا. كاين المسمن وصوص براداتي وهذا. المهم حقكم في الجنه، نسالي هادشي ونرجع لكم. ايوا عدت اليكم، عدت اليكم من جديد. عرفتوا تشوفوا واحد الروينه، هادو هما مخلفات ديال المان. شوف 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 واحد لابابو، شوف اجي اختي، شوفي اجيك فضيتك واش عاونيني، اجي تعاونيني، راه في الحركة بركه، في الحركة بركه. الله اكبر. شوف شوف شوف، قلت لكم قبيلة، قلت لكم قصة وقعت لي. شوفوا يا البنات دابا، شوف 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 شوف، كتشدي غير كنشدو هكا. شكون اللي كيعيط ليا؟ كنشدو هكا. عرفتوا شحال هادي قسامي كنت كنشدو بحال هكا. عرفتي تنديرو نوريكم. المهم اللي ما عنديش في انستغرام ممكن تمشيو في انستغرام، انستغرام تنحط فيه بزاف. غادي نديرو نحط وتشوفوا شعري. عرفتي كيطيح واحد الطيحه اللي ما نقول لكم شيء. اللي كيعرف شي وصفه يشاركها معايا وندير بها. انا دابا حاليا راني خايضه في واحد الوصفة نرجع نديرها اللي كانت كديرها لي ماما شحال هادي، غير المشكلة المقادير ما كاينينش، خاصني المقادير كاينين من المغرب. واش غادي دير اختي؟ حنا جالسين تنصبروا كنصبروا. قبيلة قلت للجوج الكريم، قلت له خديتيني ورده مفتحة وجبتي لي عندك هنا وغادا كندبان. قال لي بقى يشوف فيا. قلت له شتي، لا شوف، صراحة الله، من بعد ولدت بنتي البنات، هي فاش من بعد ما ولدت بنتي تبدلت الذات كامله، تبدلت ذاتي كامله. ولا يضرني ظهري اكثر، ولا يضرني رجليا يضروني، ما بقيتش كيف ما كنت شحال هادي. ايوا اختي، راه ان الجنة تحت اقدام الامهات. الله يسمحنا من الامهات، راه ماشي سهله. لا لا، ماشي سهله، استغفرت الله، سمحوا لي. اما اختي، باش ماشي نغسل هاد الماعن هادو ياكو ونقاد ونصاوب. عرفتي، كنفكر دابا مع راساتي، دابا نهار الحد واحد صحاباتي، واحدة المانية والاخرى من الانجليز والاخرى استراليا والاخرى كوريا وكوريا. وصراحة الله تعرفت على هادو كاملين عن طريق راجلي صاحبو كيلعب في الكوره، كيلعب معاهم في الكوره، وهذاك صاحبو كنا المهم كل مره، مرة في الشهر ولا مرة في شهرين بحال ما هكا، كيتجمع هذاك ال team ديال الكوره، كيتجمعوا، كيجيبوا عيالاتهم وكنمشيو نتعشاو في شي بلاصه. ملي نساليو من ديك البلاصة العشاء، كنمشيو ناخذ قهوة عاوتاني في بلاصة واحدة اخرى. ايوا صافي، كنتعارفوا بعضياتنا وكنهضروا وداك الشيء. ايوا الا لا عليك، عن طريق واحد في هذوك اللي راجلي تيعرفهم تعرفت على مراتو. ملي تعرفت على مراتو، كانوا داروا l'anniversaire لولدهم وعرضوا علينا. منين عرضوا علينا، كنلقى عند هذاك ال groupe ديال هذا ال groupe ديال الاجانب. ما حسيتش راسي بانني وحيده، كلنا اجانب. ايوا على كلهم والدين، كلهم مجوجين رجالاتهم كوريين. ف المهم كنهضروا داك الشيء، وتلاقينا مرة الاولى، مرة ثانيه، مرة ثالثه، مرة رابعه، بزاف المرات تلاقينا. Donc عندنا ولادنا فكنخرجوهم ال kids café وكنجلسوا حنايا مجموعين كنهضروا، كنقرقبوا الناب. ايوا عليك، نهار الحد تصيفط دابا، قالت لك نهار الحد l'anniversaire ديال ولدها، و donc l'anniversaire ديال ولدها غدير نهار الحد، وحيت واحد البنيته وحده اخرى عندها في شهر 3، وواحد اخر كان عنده في شهر 1 وهو ما دارش l'anniv، فقالت لك زعما comme quoi نجمعوهم كاملين ونديروهم عيد ميلاد. ايوا دابا تنفكر انا، نهار الاثنين قال يا ربي نهار الحد، قال لك الا كان الجو زوين غادي نمشيو نخرجوا برا، فهمتوا، في الطبيعة وداك الشيء. ما كانش الجو زوين وكانت الشتا ولا شي حاجه، غادي نمشيو لهذا ال kids café. و kids café فيه واحد البلاصة مختصة هكا بعيد ميلادات. ايوا تنفكر مع راساتي، دابا خاصني نمشي، خاصني دابا شي ثلاثة ديال الكادويات، donc خاصني نخرجوا شي كادويات وانا صايمه، يعني صايمه، فما عنديش مشكل صراحه. نقول انا ما غاديش ناكل، عادي جدا، فهمتوا. ما انا بالنسبة لي ما عنديش مشكل. دابا شوف هما، ولكن ما عنديش مشكل صراحة الله، نقدر نقول لهم، فهمتوا، رمضان وما نقدرش ناكل، تاكل اهلي بنتي وهذا. ايوا تنفكر واش نمشي ولا ما نمشيش. واخا واحد 85% كيقول لي راسي حشومه، سيري على قبل بنتك. ايوا كنفكر دابا الا مشيت شنو نشري لهم في ال cadeau. والله ما عرفت شنو نشري لهم في ال cadeau، ما عرفتش. كاينه بنيته وكاين جوج ديال الدراري. عندكم شي اقتراحات شنو نشري لهم؟ والله ما عرفت شنو نشري لهم. المهم غادي نفكر، نهار اللي غنبغي نخرج نشري وغادي نديكم معايا اكيد اختي، باش ماشي نعمل لكم شوية د ال vlog شوية في الدار، مابقاش خليكم في الدار اتقنطوا من الدار، نديكم تخرجوا معايا نشموا شوية ديال الهواء. ايوا صافي. المهم دابا لقيتو، والله لقيتني جالسة كنفكر. دابا يا هذا راجلي خرج بنتي، ما بغاش تبقى في الدار. قالت له خرجني، بغيت نخرج نمشي نلعب، بغيت نمشي نلعب. بقات تتغوت ويشوف حتى يشوف ويقول لها يلا زيدي زيدي قدامي. قلت له انا ما نخرجش، قال لي خليك ارتاح ارتاح. ودابا دخلت لك بالله، انا كيفاش باش ماشي نرتاح والماعن كاينين؟ انا كنعرف ارتاحي، يا نحط رجل فوق ما رجل ونعيط عويشه، ولا نعيط لاله فلانه جمع لي يعطيك الرضا، ما تجمع لي هاد الكوزينة هادي الله يعطيك الخير، هادي الراحه. ولا لاله فلانه جيب لي الحبيبة نتاعي واحد كويس ديال لاتاي، هادي الراحه. ولا يجي الله يعطيك الخير، الله يعطيك الخير، ما دلك لي هذا الراس ديالي باش ماشي تضرني دابا ياك دلكوا ليا، هادي هي الراحه. اما الراحة الماعن كاينين والجميع ديال الدار كيتفلاو عليك، والله الا لا كيتفلاو، والله لا كيتفلاو الرجال بعض المرات. اشوفوا راه انهم يبيعونكم الاجل. الزواج حدو 7 ايام د الباكور تيسال. الله اكبر، ندير معاك كاع ماشي 7 ايام د الباكور، يلاه شهر د الباكور صافي. من بعد اما تيبقاش، surtout ملي كتنوضي تتولدي. نهار تتولدي كلشي كيتبدل 180 درجه، 180 درجه كتبدل. صافي كتولي concentration على الولد ديالك، تيولي يوقعوا النواشات. شوفوا راه من والدينا وشفنا، ما نبقاوش نضحكوا على راسنا. داك زعما كاينه، فهمتوا؟ كتبقاي قبل الزواج: انا بغيت فارس احلامي يكون كذا وكذا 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 وكذا. وسبحان الله ربي كيجيب لك داك الشيء اللي بغيتي، فارس احلامك الا فيه غير حاجة وحده ما قال حد لحد. كي الحمد لله، اللهم لك الحمد، كلشي ارزاق، ربي اللي كيرزق، وحنا غاديين في الدنيا هذه راه ربي اللي كيعطينا داكشي اللي مكتب لينا وصافي. من حبيباتي باش ما نطولش عليكم، ما نكونش باسله كتهضر بزاف، غادي نغسل الماعن وان شاء الله ونحيدو هاد الميداليه هادي اللي كنعلقو دابا ونرجع لكم. ما تمشي فين، خليكي. اللهم لك الحمد. ساليت تبردتي ديالي، ساليت الكوزينه، ساليت الماعن، هانتوما شوفوا. صافي اختي، اللهم لك الحمد. صافي جمعت الطبله، هذوك ديال هذاك الصلاي حطاها تما داكشي. صافي اختي، شوفوا الطلقة القناه، طلقه ما قلت نشوف التلفازه كي كتخدم اول مره. المهم الفتيات حبيباتي غنمشي نصلي، تقبل الله لي ولكم. نمشي نصلي حبيبتي وديك الساعة نرجع لكم ان شاء الله. لقد انتهى اليوم، انتهى، اللهم لك الحمد عليه. خصنا صراحة الله كل نهار داز نقول اللهم لك الحمد عدد ما كان وعدد ما يكون، عدد الحركات والسكون، الحمد لله. عرفتوا يا بنات شحال الساعة وانا مازال كنصور لكم الفيديو؟ 2:30 ديال الصباح. عرفتي وبغيت نمشي نعس وقلت ما غنشطوش الخاتمة حقا خليتها لغدا، ولكن الا درت بحال ما هكا غنتضرك بحال دوك جوج فيديوهات اللي قبل. دابا انا حطيت لكم فيديو دابا في الصباح اللي عندي انا الصباح، وعاود حطيته دابا مع الجوج. بالنسبة لي حطيته في نهارات مختلفين، فهمتوا؟ بحال حطيته مع 11 ديال نهار الجمعة، وحطيته نهار السبت 2 الصباح. ولكن نتوما الا طلع لكم الفيديو ديالي غيطلع لكم بحال حطيت لكم جوج فيديوهات في النهار. المهم غادي تدوخوا. المهم داكشي علاش قلت ندير خاتمه دابا، استغفرت الله ماشي مشكل، واخا فيا النعاس، ولكن وعدتكم انني خاصني ندير لكم خاتمه، كل مرة ندير لكم خاتمه. ايوا لالا عليك، سوف نقوم بخاتمه جميلة ان شاء الله. غادي نديرو هاد النهار لالا عليك غتكون الخاتمة ديال هاد الفيديو هذا كما العادة، قصة فيها حكمه، فيها عبره، فيها رسالة. عسى ربي ان شاء الله تلقى مثلا هاد الحكمة والعبرة اللي كنعطي. ربما شي حد فجاة كيشوف الفيديو ديالي يقول هذا انه كلام موجه الي. نعم يا سيدي ويا سيدتي، كلام موجه اليك، ما انا الا عبد مسخر فقط. المهم شوفوا ما نطولش عليكم باش ماشي نقول لكم ان القصة ديال هذا اليوم السادس من رمضان، الشهر المبارك، يا ربي يا ربي تعطينا فيه الخير وتهدينا يا سيدي يا ربي، وتسهل عليا وتسهل عليكم، وتعطيك يا ربي انت ولا انت اللي كتشوفي هذا الفيديو، يعطيك ربي كل ما كتمنى في حياتكم ان شاء الله. ربي غادي يعطيكم داكشي اللي كتمناو في حياتكم، غير شوية ديال الصبر وما تقطعوش الصلة ما بين الله، يعني الصلاة والدعاء والصبر، الصبر الصبر الصبر، وان شاء الله ربي غادي يفرجها. الا ما عطاناش ربي في الدنيا فكنامن ان اكيد ربي مخبيها لنا الاخرة، ولكن كنتمناو يا ربي يسر لنا ويعطينا مناش نعطيو ان شاء الله. المهم هاد القصة هاد النهار غتسميتها الهدية العجيبة. سمعيني مزيان، سمعني مزيان. قال لك كان يا ما كان في قديم الزمان، واحد الزمان بعيد بزاف، كان واحد الراجل كيتسمى يعني كان سميتو علي، وبحال السمية ديال الراجل علي. كان سميتو علي، وهذا علي كان معروف عليه انه واحد الانسان معروف بالكرم ديالو، بالجود ديالو، كيعاون الناس، كيدير الخير. ولكن المشكل هو انه كان كيعيش واحد الفقر اللي شديد بزاف، يعني فقر اللي كنقولوا فقر، تنقولوا فقر شديد بزاف، يعني تحت الصفر. واحد المرة في الليل ديال رمضان كان جالس في دارو، ما عليه ما به، كان كيفطر. اراك لاله عليك، يلا غادي ياكل خبيزه، يلا غادي يكسر صومو بالخبز وبعد الماء، بدا تيسمع في الباب طاق طاق طاق. وشكون اللي كيصوني عليا؟ شكون اللي كيدق عليا دابا؟ طاق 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 طاق. ويحل الباب. منين حل الباب هو بان واحد الراجل غريب الاطوار. قال له هذاك الراجل باين فيه الجوع، يعني حالته يعني عيان وفيه الجوع. قال له راني فيا الجوع، واش ممكن انك تعطيني شي حاجة ما ناكل؟ ناض علي بقى تيشوف فيه، ما ترددش، شنو دار؟ عطاه داك الطعام القليل اللي كان عنده، داك الخبز يلاه كان غير شاف امه، عطاها له وقال له هو ضحك، قال ليه اليوم ليك وغدا غير رزقني الله. قال له زعما كاين اليوم ليك رزق جاي ليك انت، وانا اكيد ان غدا ربي غادي يرزقني. فمشى هذاك السيد هو فرحان ومبتسم وكيقول له شكرا شكرا وكيعنقو المهم بزاف. الا اللي عليك دازت الايام وجات الايام. واحد المرة كيجي واحد كي تنقولوا له رسول من القصر الحاكم، داك اللي كيوصل بحال تنقول حنا البراح، جاي لاله عليك من القصر ديال الحاكم، جاي كيدق على هذا علي، كيدق عليه طاق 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 طاق. علي خلوه يحلوا الباب. قال له علي، قال له انا عقلت عليك انت. قال له السيد، قال له قال له انا راني انا الوزير ديال الملك. قال له جيت هذا النهار، كما قلت، قال له جيت هذا النهار، قال له باش نخبرك بانني كنت مرسال، رسلني الملك لاهل القرية باش يشوف اهل القرية شكون فيهم اللي كريم وشكون فيه اللي معطاء وشكون فيه اللي كيدير الخير. اراك لاله عليك الملك قرر انه يكافئ هاد علي. شنو عطاه؟ عطاه دار جديدة وعطاه ارض زراعية و عطاه كيس ديال الذهب. العبرة من هذه شنو هي؟ العبرة يا لاله عليك ويا سيدي، الكرم لا يعني ان تعطي مما عندك فقط، يعني ماشي الكرم انك تعطي داكشي اللي عندك، لا، الكرم هو تعطي من داكشي انت اللي محتاجه. مثلا انا مثلا عندي كاس الماء، دابا انا راه فيا العطش بغيت نشربو، ولكن جا شي حد اخر كيموت بالعطش، يعني حتى هو محتاج. هنا انا شنو نفضل راسي ونشرب ولا هو محتاج ونعطيه؟ محتاج ونعطيه، نعطيه يشرب، لانه كنشوفو بانه هو محتاج، يعني قادة نصبر انا واحد شوية ماشي مشكل، ولكن كنشوفو هو محتاج نعطيه. قال لك بل تعطي مما تحتاجه وما تزرعه من خير يعود اليك باضعافه في وقت لا تتوقعه. خلاصه، دير الخير ونساه وغادي يرجع لك الخير. طارت الايام غادي يرجع لك داك الخير. كون مزيان مع الناس، ربي يكون معاك مزيان ويجيب اللي يكون معاك مزيان. تصدق ودير الخير، غيجي واحد النهار لربما حيت هذا النهار عندك، غدا ربما ما عندكش. دير الخير ما حدو عندك، لان الدنيا كدور والوقت كيدور، ربما غيجي واحد النهار ربي غيصيفط لك هذاك اللي غادي يعاونك حتى انت. فديروا الخير، ديروا الخير ولو غير درهم، غير جوج دراهم. غادي في الزنقة مثلا، صراحة الله واحد الحاجة كنت كندير انا ديما عندي مصطام خاص كيكون فيه، كنكون مصرفه فيه فلوس، دراهم 10 ريال هكا 100 ريال، المهم مصرفه فيه فلوس. وكنخليه عندي في ال sac. فيما تيبان لي شي ناس مثلا بحال هكا اللي محتاجين كنمكل كان وما كنشوفش. والله الا باقا نعقل واحد المرة كنت شفت واحد الفقيه كان تيقول زعما كيقول زعما كاينه من الاحسن انك من تكوني كتصدق هي يمينك شمالك ما تشوفش نطاس يمينك. فهمتوا اش بغيت نقصد لكم؟ ما بغيتش ندخل في الديتا حيت لربما غادي ننسى الحديث ولا شي حاجه، ولكن المهم عينك ما تشوفش، حتى عينك ما تشوفش، غير جدي بحال ما هكا وعطية، يعني هذاك الرزق اللي ربي مكتبه ليه. القضية كنت كنديرها بزاف صراحة الله. وبعض المرات كنت عاوتاني مثلا هكا الا كان عندي كنشري مثلا خبزه، فرماجه، نص ديال الحليب وكنديرو في ميكا، وعاوتاني وكان مثلا شي 3 ولا 4 هكا ديال الميكات، وكنكون غادا وكنعطي. صراحة الله في المغرب كنت كندير زعما بزاف هكا مع كانوا هكا مثلا كنا بينا groupe ديال الاصدقاء، كنا كنديروا اعمال خيريه، اعمال تطوعيه. في رمضان كنا نتفارضوا بعضياتنا ونمشيو لدار العجزة ولا نمشيو مثلا دوك دار الايتام ديال 27، نديروا لهم العماريه ونديروا لهم الموسيقى ونفرحوهم وكل شيء. ساعة هنايا في كوريا زعما خسارة ما كاينش هادشي. باقا نعقل مرة واحدة وقع لي مشكل، هو انه فاش كنت جيت لكوريا يلاه السيمانه، الدار اللي كنت ساكنة فيها قبل اول مره، واحد السيد باقا نعقل عليه، انا هابطة لتحت انا وراجلي، هو قال لي بلاتي انا غادي نجيب الطوموبيل من الكراج، وانا كيبان لي واحد الراجل مسكين، عرفتي، اقسم لكم بالله لا العظم لاصق له مع اللحم، لاصق مع العظم، يعني السيد مسكين وكبير كبير، تكون عنده شي 90 عام، وكيمشي حاجة كومطارو ديال الزبل وتيهز في الكراطون وتيهز في الزبل، تيقلب على ما ياكل وداكشي. انا بقى فيا بزاف، فانا كان عندي الكاش، انا يلا غادي نجبد بحال ما هكا، غادي نجبد الفلوس وغادي نمشي باش نعطيه الفلوس. يلا انا غادي نقرب له بحال ما هكا، عرفتي الناس عيني هادو لاش درجه كيضروني، قلت لكم استغفر الله العظيم. انا يلا نقرب له بحال ما هكا حتى كيبان لي علي كيجي كيكلاكسون عليا، كيدير لي لا. قلت له شنو؟ قلت له بلاتي. عاد هو يهبط عندي قال لي لا، قال لي في خبارك الا عطيتي راه غادي يغوت عليك ويقدر يضربك، حيت حماتي وقعت لها واحد المرة قالت لك عطات واحد السيد بغات تعطيه فلوس، رمى لها الفلوس في وجهها، قال لها ما تعطينيش وانا باقي بصحتي وانا قاد نخدم وانا بكرامتي. عرفتي، وهنايا الناس الكبار هنايا في كوريا تيكونوا كبار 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 كبار، يعني حنا في المغرب الناس كبارين كبارين تيكونوا جالسين، فهمتوا، عندهم اللي يتهلا فيهم، الا ما عندهمش يتهلا فيهم كتلقاهم دار العجازه ولا كتلقاه ما يقدرش يخدم. وما هنايا لا، كتلقاي كدا وكدا 90 عام صاحبتي ما شاء الله، كدا 80 عام وما كيجلسوش، لا خاصهم يخدموا، خاصهم يخدموا، خاصهم يجيبوا باش ياكلوا، خاصهم يجيبوا باش هذا. استغفر الله العظيم. ف هادشي اللي كاين. كنقول لكم سالينا الفيديو باش ما نطولش عليكم. تهلاو لي فراسكم بزاف بزاف، الله يلاقيني بكم في ساعة الخير ان شاء الله، الله يعطيكم داكشي اللي كتمناو، ومرحبا بكم عاوتاني في القناة لاول مرة كتشوفوا الفيديو ديالي. مرحبا بكم، دار داركم. اي سؤال مرحبا بكم، اي انتقادات مرحبا بكم، اي اقتراح مرحبا بكم. ما نطولش عليكم، تهلاو فراسكم وبسلامه عليكم، ربي معكم، bye bye.